مساء الخير. أنا غيدة مرزوق، واليوم أنا كتير سعيدة إنه معي من بيروت مجموعة فنانين كبار وصغار حبوا يساهموا بشكل كتير كبير وبشكل فعلا مباشر لحتى يرجعوا يعيدوا إعمار بيروت. هالمرة رح نحكي عن معرض رح يصير ب 25 و 26 الشهر، ورح تخبرنا عنه أكثر رئيسة الجمعية اللي هي سفيرة أو اللي هي سفراء المواطنة، وأيضا زملائها بالجمعية وزميلاتها صبايا وشباب اشتغلوا معها على هالمعرض. لما علامة اليوم معي. مساء الخير لما. Bonsoir, ça va? اهلا وسهلا اليوم فيكي ومع هالصبايا والشباب اللي حدك. يعني بدي اقول هون بالاول في عنا ماريا، وفي عنا ياسمينة وسيما وكريم. Yes, c'est يا vrai. اهلا وسهلا فيكم. ويا أهلا وسهلا فيك يا غيدة، أنت من كندا كمان. حبيبتي انا بالعكس قلبي معكم، ولهالسبب عم حاول قد ما بقدر حس حالي على القليله موجوده معكم، وشو ما بقدر ساهم هيدا الشيء اكيد بفرح لي قلبي. اكيد حلو. يعني بعرف هيدا نهار 4 آب المشؤوم اللي هو مجزرة، أنا مثل ما أنا بسميه. فعلا هز الدنيا كلها، هزكم أنتم ببيروت، عصر لنا قلبنا نحن بكندا وين ما كنا بالعالم. وبتصور أنه يمكن أنتم من خلال هالرسمات الحلوة عم بتحاولوا توصلوا الصورة بشكل مباشر، ولا حتى توصلوا أيضا مساعدات بشكل مباشر لكل الناس اللي تضرروا. بس أنا قبل بدي بلش معك لما نعرف الناس عن جمعية سفراء المواطنة. الجمعية هي بلشت من 3 سنين. اجت من بعد كلام يعني سمعته من الأهل، لأنه أنا بعلم وبشتغل مع تلاميذي بروجي بيداغوجيك، بشتغل معهم كثير على الانسينمون مورال اسيليك، يعني على الامشي والتربيه. فبشتغل كل شيء اسمه فالور تبع السيتوينتي تبع المواطنه، وهذا الشيء خليهم انه يطلبوا مني انه اعمل شيء يكبروا معه الاولاد ليغيروا اشياء بالبلد. ومن وقتها صارت الجمعيه، وهيدي الجمعيه كبروا معها. اذا شفتيهم كانوا عندي بالسام 2، وهلا صاروا شباب وصبايا، يعني بعد شوي منظر. بخلصوا المدرسه. وكل سنه بيصير في عنا زياده، يعني اجيال عم تجي، بكره هن بياخذوا محلي. وشغلتها هي توعيهم على كل القيم تبع المواطنيه لحتى يطلع اخر شيء يتغير كل شيء في عنا. نحن مثلا لايسيتي اذا بدك، العلمانيه بيشتغلوا عليها، بيشتغلوا على الكولتور، بيشتغلوا على التربيه، لانه بيروحوا عند يعني بيشتغلوا على الادوكاسيون بور توس، هي هذا الاوبجيكتيف تاعولهم. هن ابطال دائما للاكسيون، يعني كل مشروع احنا بنعمله هن بيقوموا فيه، يعني احنا صح. بنساعدهم، بنكون حدهم ليروحوا يقوموا فيه، ان كان بمدارس للتوعيه. هي هيدي الاكسيون وقت عملوها عملنا فيها جملاج مع مدرسه اسمها جابر الاحمد الصباح، راس تبع راس بيروت او جاس اللي بيسموها جاس. ومشوا فيها اسمها درب السلام. اشتغلوا مع بعض على مثل انديبا وقتها، عملوه حد البرلمان بساحة النجمة مع اللي كانوا عربيين للسلام، اذا بدك السلام بين الاطياف بلبنان. يعني عندك وقتها كان مروان حميدة مع لما كان وزير تربية هو، وحكى عن هالتجربة. وكمان كان في معنا رياشي اللي هو عمل مصالحة بين كمان الاطياف المسيحيه وقتها كانت عم تتناحر يعني. فاشتغلوا عليها واشتغلوا مع، اذا بتعرفي عن وجدي معوض الكاتب اللي كاتب انساندي اللي هو كنديان كوم توا كوم تي زانفون، كتب الحرائق واشتغلوا فيها على ليظهروا قديش بشعة الحرب، قديش انه لازم نستذكرها لحتى نغير، مش لحتى نحقد، لحتى نغير ونقطع. دونك هيدا كان عمل واخذته وقت الميسيون دو سانتونير وحطته عندها، وبتشوفيه بالميسيون على الميسيون لايك دو موند كله بتلاقيه على الهي. دونك هيدي هي نوع الاعمال اللي هي فيها كثير كولتور وبتروح دايما للاخر، يعني بتتفتح على أكيد. الاخر، أكيد. بتشتغل مع الاخر. هيدي هي. دونك انا هيدي هي هون انا رح ارجع لعندك وعند كمان شباب الشاب والصبايا اللي معك كمان، بس خليني انتقل لماريا لحتى نحكي معها كمان ونعرف هي عن تجربتها بالتحديد. وكمان انا بس بدي اقول لك شغله، انه انا ماني كنديه بعد، انا لبنانيه. انا جوزي واولادي كنديات، انا الوحيده اللبنانيه بالعائله بعدني. انا لبنانيه وبفخر. بس اكيد انا بشكر كندا اللي حضنتني يعني، وكمان ماريا كمان كانت هيئتها بكندا كمان قبل ونزلت على لبنان، صحيح؟ ايه. قديش قعدتي بكندا يا ماريا؟ أم، قبل 9 سنين يعني 3 موا بعد وبيصيروا 9 سنين. يعني أنا جيت بسبتمبر ايه. 2018. إذا كان ضل سبتمبر ديسمبر 2018 كان حيصيروا 9 years.
اوكي، بس انت لكان نزلتي بال 2018 على لبنان. ايه. وقبل كنت كل الوقت هون، يعني وقت اللي خلقتي كنت تقريبا بكندا. ايه خلقت وضليت هون شي 3 سنين وبعدين رحت على كندا. قديش عمرك هلا يعني؟ لانه ضيعتينا بالحسابات شوي. 13. 13 العمر كله ان شاء الله. طب خبرينا من وقت اللي نزلتي على لبنان كمان، وكمان يعني انتسبتي لجمعيه سفراء المواطنه مع لما، وكمان عم بتشاركي معها هلا بالمعرض الفني اللي رح يصير، كمان كيف كانت التجربه؟ أنا بس جيت ما كنت أعرف شي عن هيدا الشي وبس عرفت على مدام لما فتت. كمان كيف كانت التجربة لإلك بلبنان؟ يعني أنت بس عم تقولي خلقتي بلبنان، عشتي شوي وبعدين قضيتي معظم طفولتك بكندا، رجعتي آخر سنتين اللي هن كانوا فعلا سنتين كتير صعبين، وخاصة بقوت الماضي اللي كان فيه الانفجار الكبير. يعني كمان هالتجربة قديش كانت صعبة تقدري أنت كمان تعيشيها، وكيف حسيتي انعكست كمان على كل عائلتك إنه رجعتوا على لبنان وهيك صار هالقد مشاكل كمان؟ إلي لأنه يعني ولا مرة شايفة هيك، يعني أنا عايشة كل حياتي ببلد يعني مش هيك، ما بيصير شي هيك. ويعني هون الحياة شوي ديفيرونت من بكندا، أكيد. فيعني إيه. شو رسمتي هلا لهالمعرض؟ أنا رسمت من قبل من شي 3 جمعات، رسمت شي عن الانفجار وشافتها مدام لما. ورجعت من جمعة عملت باندر ان توال عن عملت ان تابلو عن في ان اندروا بالداون تاون ميزون ايدي شارل المبنى. بيروت. ايه. ورسمتها كيف كانت مكسرة، ويعني ما انكسرت كتير، يعني ممسي كان في الانفجار انضلت، يعني كان في كلكو ديجا بس انضلت. ويعني انا مبسوطة انه رسمت هيدي لانه يعني لو الاثنين بينتينجز رح يكونوا تبعولك يعني بقلب المعرض؟ لا هيديكي ما كانت بينتينج، هيديكي كانت بس رسمة. بس رسمي. اوكي، سو بس رح تحطي هلا تبعية المكان اللي تحطم هلا بالانفجار. ايه. مبسوطة انه رسمتها لانه يعني بدنا نساعد عالم اكيد. نعمل des fonds pour aider ceux qui en ont besoin. Et بدنا نساعد هود اللي qui ont vécu beaucoup de moments difficiles pendant صح. l'explosion. صحيح Ceux qui ont صحيح. besoin. ونحن اصلا نحن متكلين اصلا عليكم انتم هيدا الدم جديد، نحن متكلين عليكم لانه انتم اللي ما حضرتوا الحرب، بس للاسف رجعتوا اضطريتوا تعيشوها من جراء هالامور البشعه اللي صارت، انه تقدروا انتم ترجعوا تبنوا البلد. نحن متكلين عليكم لانه نحن اخذنا حصتنا الكبيره من الحرب، وبعدنا لهلا متمسكين فيه وبدنا نرجع له. بس انا هون رح كفي مع الصبايا والشاب اللي معك هون. رح ابدا معك ياسمينة، انت كمان كيف كانت مشاركتك مع الجمعيه؟ أول شي أنا من أول ما كنت صغيرة أنا كنت بالليسي فردان، وبخمس ابتدائي يعني سي ام 2 كانت مدام لما جديدة هونيك، فإنه طلعت معها وبلشنا نعمل كذا مشاريع. ومثل ما قالت مدام لما عملنا جملاج انه نحن بكل مشروع اللي عملناه كان في عبرة معينة عم نوصلها بهيدا المشروع. عملنا مثلا عن البي، عن السلام، عملنا عن البيئة، انه لازم نخفف استعمال البلاستيك وحرق الدوليب، وبديلا فينا نرجع نعمل اشياء جديدة منه وهيك. وهلا انه هيدا المشروع اللي عم نعمله هو مثل ما قالوا ماريا ومدام لما، انه ببيت بيروت عملنا كل واحد رسم لوحده، رايحين نعرضهم ونبيعهم، والمصاري اللي رح نجمعهم حيروحوا للناس اللي محتاجين، اللي بيتهم تكسروا، انه الناس اللي عندهم ديجا ببيتهم. طب انت قديش عمرك هلا ياسمينة؟ كمان 13. كمان 13. وسيما حدك، خبرينا كمان عن تجربتك بالمشاركة بالجمعية وهلا هالمرة بالمعرض. أنا مثل ياسمينة من أنا وصغيرة بالليسي، وكمان بالسي أم 2 طلعت مع مدام لما بالصف. من وقتها بلشت معها وبعدني لهلا. من وقتها بنعمل مشاريع. أول يعني عملنا بالسي أم 2 عن الريسيكلاج وعن البيع، عملنا فوند دو جاتو. نحن عم نستعمل قصص يعني عم نعملهم ريسيكلاج بدل ما نكبهم.
السنة الماضية كمان عملنا ب لابلاس دو ليتوال كمان on a fait quelque chose. وبيشتغلوا فيه يزيد أنا شيء. اكيد فيك تزيدي، وبدنا نسمع كريم هلا اذا بدك زيدي، بدنا نسمع كريم. مع المدارس الرسمية البعيدة اللي بيساعدوا فيها تلاميذ بس. يلا تفضل يا كريم. على كريم انت قديش عمرك كمان؟ انا هلا عمري 15 سنه مثلهم. انا بلشت مع دملمه من صف السي ام 2 كمان بنفس المدرسه ثلاثتكم؟ نعم 100%. انا اول شيء اول مشروع بتذكر قمنا فيه مدام لما طرحت علينا فكره، هو بالاحرى هو مشروع يعني ضد النفايات. كانت وقتها الزباله بالطرقات منتشره. راح كل يعني كان بده اجتمع مع لجنه البنايه عنده ببنايته، كل واحد قرر يحط مثل تخيل للشيء. صرنا ننفذها يعني، وفي هلا يعني وقفت شوي، بس انه اهم شيء كل واحد من بيته بالاول يبلش من عنده بعدين ينطلق على المجتمع. صح. وبهالسنه تحديدا يعني تعرفنا اكثر على مروان حمادي، تقربنا منه وقمنا معه بقانون عرضها على اللجنه عنده ومشي فيه، بس ما مشي فيها، بس ما تطبق بعد لهلا. ما تطبق. والهيدا مشكلة لبنان، كل شيء بده وقت كتير، مع انه يعني مروان حمادي كان فخر كتير كبير لنا، وبتصور لما قدم استقالته مباشرة على الهواء فشلنا خلقنا كلنا، وحسينا انه يا ريتهم كلهم بيتعلموا منه هالجرأة وانه هالقوة الإرادة. انا قبل ما اتابع معكم حديثنا خلينا نشوف هلا الفيديو عن المعرض وبنرجع بنكفي. سفيرة المواطن وجمعية الأداء السامة ومدام لما علامة. بحب وطن لبنان، ما في فكر بوطن غيره، لأنه بحب طبيعته، بحب بحره، بحب جبله، وبحب شعبه المضياف الكريم الحنون، وأكيد المثقف. لبنان طائر الفينيقيا اللي رح يضل يرفرف بجناح الحرية. أنا اليوم عندي شعارين بدي أرفعهم كرمال هالبلد الغالي. ما بدنا عنف، ما بدنا دمار، بدنا حياة، ما بدنا موت. بدنا نكون ايد وحدة، ما بدنا تفرقة. بدنا نعمر لبنان، كلنا إرادة، كلنا إرادة، كلنا إلك يا لبنان. أنا كمال بوق من جمعية سفراء المواطنة، ماني قادر أعبر عن شعوري تجاه انفجار مرفق بيروت إلا بالريشة، فقررت أرسم رسمة بتأرجي الدمار اللي صار، ولكن إحساس المواطن اللي عنا وبإيدينا وبعلمنا بنقدر نرجع نعمر بيروت أحلى مما كانت. وبتحمل رسمتي عنوان لا للاستسلام، نعم للنضال. من بعد ما صار الانفجار حبيت شارك بهالمبادرة كرمال ارسم وعبر عن شو بفكر، وانا رسمت هالانفجار والبيوت المدمرة، وبقلب البيوت المدمرة في كتير عالم انجرحوا، وتركت اصفر. الاصفر هو الضوء، الناس اللي حيضلن قاعدين ببيوتهم ويساعدونا نعمل لبنان احلى واحلى. هذا اللي جعبالي اقول كلمة هي لا لليأس ونعم للامل. مرحبا، أنا اسمي محمد السعيد، أنا عضو بجمعية المواطنة، بشتغل كسفير لهم، دايما بشترك معهم بكل ايفنتس وكل سيرفيسز بيعملوها، وشعاري هو لا للطائفية نعم للعلمية. أنا كريم حماني، حابب أوصلكم رسالة اليوم إنه كلنا لازم نشتغل ضد الفساد، نشتغل للإصلاح لنوصل للبنان أحلى. فشعارنا اليوم هو لا للفساد ونعم للإصلاح. فرسمت بيت مكسر ومن قلبه في شمس عم بيطلع، لأنه كل شيء مكسر وكل شيء، بس بعد في حياة ما لازم نوقف فيه، وفي شمس عم يطلع لأنه الحياة حتكمل. بدنا نعمر، ما بدنا ندمر، نحن بلبنان باقيين، نحن لبعض وبدنا نساعد بعض. نو على غير خوي على بيه. المسج من هيدي الرسمة إنه على طول لازم يكون عنا إيمان. بيقول تشرشل إنه قد ما نحن قدرنا نطلع بماضينا حنقدر نطلع بمستقبلنا. أنا ريم بوق من جمعية سفراء المواطنة. رسمتي بترجع بتحيي حادثة الانفجار
يلي أدى لسمعنا صدى آلام أهالي المصابين والمفقودين يلي عم تتسلل بين الحطام، بس شعلة أملنا ما بتنطفئ. كل مدينة احترقت تجددت، وصار دور مدينة بيروت موطن الفنيق. لبنان اليوم ب 31 آب 2020 بيطبق ال100 سنة. يا وطني انت خلقت بقصر الصنوبر، وبوعدك انك حتكمل من مرفق بيروت. ما حقلك عقبال ال1000 سنة، حقلك عقبال ما تنتفض وتحمل شعلة الخلود. ومشان هيك شعار رسمتي بيقول لا للفناء نعم للخلود. أنا لبنانية، نعم للسلام، بحبك يا لبنان. لبيروت من قلبي سلام، لبيروت وقبل للبحر والبيوت، لصخرة كأنها وجه بحار قديم. فإذا من بعد ما شفنا هيدا الفيديو عن المعرض اللي رح يصير ب 25 و 26، بدي أعرف منك تفاصيل أكثر لما يعني هون المجموعة كبيرة من الأطفال اللي عم بيساهموا معك، الشباب والصبايا ما بدي أسميهم أطفال، إنما شو عم نحكي أعمارهم وكم لوحة تقريبا رح يكون في بهالمعرض؟ هلا هي في خبرك شوي عن الفكره اول شيء لحتى تبقى اكثر واضحه. هي نتجت هيك عن اول شيء طلعوا فيها هن الصبايا والشباب اللي هون وغيرهم، يعني لان هن اكثر من هيك ما كان فينا نحطهم كلهم بهيدي الحلقه. اللي بدي اقوله انه فكروا انه بدهم يساعدوا. كيف بيساعدوا؟ مثل ما هن كانوا يشتغلوا قبل على انه يستعملوا اذا بدك ليحكي عنهم، يكون في مساج بقلبه. دونك فكروا انه فيهم يعطوا المساج بقلبه ويروحوا للسوليداريتي. اللي صار انه كنت عم بحكي مع امية التلاميذ اللي بالكوليج كمان وهيك، انه اذا حابين وشو رايهم وهيك، وانطلقت من هون. يعني اذا بدك كانت من انطلاقه عفويه، لانه بتعرفي كان صار الانفجار وما محضرين للفكره ابدا، ومن هون راحت وصارت تروح من حدا لحدا، لحد ما مع أورور عز الدين ومع يعني اللي هن سوا لبيروت، ومع لي ماما اللي هن توا تلاميذ صفي كمان اللي أنا بشتغل معهم كثير على الأنفسي. طلعت من هون وكله تشجع وكله صار بده يشتغل. فمن هون هيك هي طلعت ورحنا فيها ونعرفت. بعدين صار في حتى تلاميذ او اولاد، ما حد تلاميذ لانه نكون مش تلاميذه، اولاد من صيدا، اولاد من البقاع، عندك اولاد من تريبولي، عندك ناس من كونغو، ناس من انغولا، حدا من فرنسا، عرفتي؟ صاروا يعطونا رسماتهم يعرفوا فيها وصاروا يبعثوا رسمات يعني ويحاولوا. واللي ما بيعرف رسمه على القليله يعمل شيء يصير يحكي بالموضوع. فهذا كان الحلو فيها، انه صار يجمعوا بعض. اعمارهم تتراوح من الخمسه لا مثل ما قلت لك لل 15 17. وعندنا حتى بين التابلوهات وحده عندها داون سيندروم، يعني اثرت بالرسم. ما بخبرك التابلو قد برافو. وي سي تري جولي على فكره. وقديش الاولاد ابدعوا، نحن ما متصورين هالقد حيطلع منهم. صح. كمان اللي بدي اقوله انه هدول الاولاد ما كانوا سبونتاني، ابدعوا. حتشوفيهم في شيء فوق ال 60 تابلو موجودين. كمان بينات التابلويات في اكيد رسامين لبنانيه، شي 3 وحدا سوري، اون سيريان كثير بتحب بيروت كمان حطت ورسمت. وعندك مثل ما قلت لك لو بانتر اسبانيول اللي هو دوريجين ماروكان، بعت لنا شيء بيشتغلوا اسمه سيليغرافي. هو بعت لنا اياها لحتى نحطها بالاوكشن كمان. وهيدي السيليغرافي اسمها ندب على يدي او سكارز اون ماي هاند. بيحكي عن الهجره، لانه هو هاجر كمان. ايه هي على بلد ثاني. فحنخلي لك اياها هيدي سيربريز لما بتحضرينا. اكيد. وهون انا رح ارجع كفي مع الصبايا وكريم كمان، بس خلينا نشوف مقطع كمان من كمان حديث تبع المشاركين بالمعرض اللي هن عم يدعوا فيه الناس انه يجوا يحضروا المعرض كمان، وبنرجع بنكفي. مرحبا، أنا ريانا حمود. Bonjour, je m'appelle Maria et je suis canadienne. أنا طارق الحلو.
My name is Lynn Saleh and I'm Lebanese. الانفجار اللي صار يمكن ما قتلنا كلنا ولا أذينا كلنا، بس اللي بنعرفه إنه كسر قلوبنا كلنا. And we all really want to help Beirut, right? لنرجع الأمل على حياتهم والبسمة على تبهم. Mes amis et moi, nous vous invitons le 25 et le 26 septembre à Beirut. تزوروا معرضنا. We really hope you come. You can bring your family members, your friends, anyone really. ما في مساعدة صغيرة وكبيرة. إذا مش قادرين نتبرع بمبلغ صغير أو كبير. ساعدونا نراجع بيروت أحلى. J'espère vous voir là-bas et n'oubliez pas de porter vos masques. تعوا أكتر. فإذا بعد ما شفنا هالمجموعة من الصبايا والشباب اللي عم يدعوكم إنه تروحوا ب 25 وب 26 الشهر على بيت بيروت لتشوفوا لوحاتهم، أيضا رح أرجع تابع معهم مباشرة هلأ بحلقتنا الليلة، ورح نحكي مع سيما عن تجربتها. سيما أنت شو رسمتي بالضبط لحتى يكون يعني البينتينج تبعيتك اللي رح تكون موجودة بالمعرض؟ رسمت بنت فقدت بلدها وعم تحاول تشوف مستقبل أحسن وعم تتأمل بلد أحسن. إن شاء الله إن شاء الله أكيد. ورسمتيها أنت يعني دغري من بعد الانفجار حسيتي إنه هيدا الشيء رح يعبر إنه عن الأشياء اللي أنت عم تفكري فيها؟ وهلا رح نترك سيما بما إنه سيما إما ناطرتها ما بدنا ننطرها، سيما فيك تنسحبي أنت إذا بدك وبنكفي مع ياسمينة. وسيما ثانك يو وجود لك على المعرض يا سيما، وبنرجع بنشوفكم إن شاء الله مرة تانية كمان. باي باي. يلا بنكفي مع ياسمينة. ياسمينة أنت شو رسمتي؟ نحن أول شيء نحن كل حياتنا إنه مع مدام لما بنرسم، فإنه هيدا الشيء تعودنا كتير عليه، ومدام لما يعني كل مرة بتعطينا التكنيك وهيك. أنا بالمعرض رسمت إنه الانفجار كيف طالع من هيدا، وحطيت له ألوان، لأنه فيك إنه مثلا إذا حدا رسم شيء بالأسود والأبيض حدغري تعرفي إنه بيعبر عن الحزن أو هيك، فلازم تعطي حياة للوحة، لازم تحطي لها ألوان مشان إنه ما تكون كل شيء بيزعل فيها وهيك، إنه يكون على القليل شيء بوزيتيف فيها. مزبوط. وأنت كريم شو رسمت؟ أنا ما رسمت لأنه أنا ما بقدر أعبر بالرسم. يعني ما عندي أبدا موهبة الرسم. أنت أبداً. شو كيف حبيت تعبر؟ أنا بعبر بالحكي، وإن شاء الله ب 25 حأحكي بموضوع مهم وإن شاء الله بيعجبكم، اللي هو عن الهجرة. كيف لها جوانب الهجرة، كيف العالم يعني بتقول إنه يلا خلينا نهاجر شو بعد بدنا بهالعيشة هون، بس لا، الهجرة عندها عوارض، مش إنه هجرة هالسبيل سهل، يعني بدك تكون يعني جاهز تمام، وحتحس بالعوارض السلبية لما تصير هونيك. الحنين للوطن هيدا أول شيء، مثل ما حس الفنان المغربي لبلده لما هاجر. صحيح، وهيدا موضوع كتير مهم. بالعكس مثل ما قال لما خبرنا شو هو الموضوع اللي بدك تحكي فيه، يعني لأنه أنا هيك أنا ما عندي موهبة الرسم، أنا برسم سمكة وبيت ماكسيموم، بس أنا عندي موهبة الحكي الحمد لله. بعبر فيها. بس أكيد موضوع الهجرة كتير أساسي، وهون بدي أحكي فيه. كنت مع ماريا اللي كنت عايشة برا أنت كل وقت كل حياتك، يعني كل طفولتك، وهلأ رجعتي عشتي آخر 2 بلبنان. بتحسي حالك إنه ممكن ترجعي مثلا بعدين مع أهلك يقولوا يا ريتنا ما رجعنا، ويرجعوا يفكروا يتركوا لبنان؟ نحن كان لازم نرجع على كندا من جمعة، بس ما رجعنا. يعني ما كان لازم نضلنا، بس كان لازم نروح هونيك على المدرسة، بس ما رحنا. ويعني ما بحس حنضل كتير هون، يعني أمي ما بتحب هون، فبحس حنرجع لأنه الوضع مش منيح هون. أمي ما بدها تضل هون. بتحسي إنه أنت وعائلتك ممكن ترجعوا على كندا قريبا جدا يعني؟ إيه. وحتى هلا بس بلشت المدرسة، هلا كيف حتعملوا؟ يعني كيف حتفوتوا على المدرسة؟ شو حتعملوا؟ هلا أنا بلشت المدرسة يعني ما بعرف، يعني يمكن نرجع next year، ما بعرف بعد. بس بتحسي إنه ما بتحسوا حالكم حتقدروا تبقوا بلبنان هلا هالفترة؟ لا.
وانت ياسمينة شو بتقولي عن هالموضوع؟ لانه موضوع كلهم هلا كل الناس ان كانوا هن عم بيهاجروا كعائله كلها سوا او اولادهم عم بيهاجروا اول ما يتخرجوا من المدرسه عم بيهاجروا ليروحوا على الجامعه، او حتى اول ما يتخرجوا من الجامعه عم بيروحوا لحتى يشتغلوا برا. بقى انت شو بتقولي؟ لانه اسم الله عليكي انت كمان متحدثه، يعني اسم الله عندها هي موهبه الحكي كمان ياسمينة. ميرسي. اوكي، انا لصراحه امي هي بتفكر بالهجره، وانه انا اول شيء عن جد فكرت انه لازم نفل، بس انه يعني من اول شيء من ورا الشوك اللي صار ب 4 ايلول، سوري 4 اوت 4 اوت نعم. اوكي، وشو اسمه انه بعدين انه فكرنا فيها وقلنا انه اذا كلياتنا سافرنا مين حيضل بلبنان؟ مين حياخد هيدا المحل تاع لبنان؟ اذا نحن الفيتور جينيراسيون ما حدا حيضل بلبنان، كل الناس هلا عم بتهاجر. مزبوط، هيدا الكلام كتير كتير صحيح. وهلا بدي اشوف اخر فيديو لكمان مجموعه من الصبايا والشباب اللي شاركوا بالمعرض وبنرجع بنختم سوا. مرحبا، أنا ميرا على مدين. أنا فنانة من بيروت. أنا اسمي ريان سمائية. أنا بيرلا شهالي. اسمي زيان ناصر. متذكر لما صار الانفجار كل العالم نزلوا وساعدوا بالشغل وبدنا نساعد بيروت. أنا ورفقاتي حبينا نرسم ونعبر عن شعورنا، وأنا وأصحابي عازمينكم نهار الجمعة والسبت ب 25 و 26 أيلول ببيت بيروت، هيك تجوا تشوفوا شو رسمنا. كلنا سوا جيبوا حيلا حدا يلي بدكم اياه، اخواتكم، اهليتكم، قرايبكم، رفقاتكم، حيلا حدا. كونوا كتار تنقدر نرجع بيروت سوا. ساعدونا نعمر بيروت أحلى وأحلى كرمال نرجع الأمل لكل اللبنانيين. فاذا من بعد ما شفنا هالمجموعه كمان اللي هي ايضا مشاركه بالمعرض، انا رح اترك الكلام لك هلا للختام لما لحتى تدعي كل الناس اللي عم يحضرونا انه يروحوا يشاركوا بالمعرض معكم ببيت بيروت. وي المعرض حيصير نهار الجمعه. سوري في رجعي رجعي عيدي ما بيأثر. اوكي، خدي نفس وعيدي. اوكي، المعرض حيصير ب 25 هذا الشهر، يعني نهار الجمعة والسبت كمان. ببلش من الساعة 5:30، حيكون في نقل مباشر à partir de 6h من الساعة 6. بقلبه حيتخرجوا أكيد أشياء كمان جان بيعبروا بطريقة تانية. يعني إذا كريم بيعبر بالكلام، في حدا حيعبر بالرقص، وغيره حيعبر ويقدم هو، لأنه إلى كومبوزي سيت اون جون ميوزيسيان معنا، إلى كومبوزي وحتقدم لبيروت كمان الدقة تاعولتها، وحدا حيدق عود. دونك حيكون في كلام، حيكون في كمان بتيت فيديو فيها كمان وزارة الإعلام يلي هي كمان دعمتنا لحتى نقدر قد ما فينا نساعد. فوالا، بهيدا الاكسبوزيسيون حيكون في تبريات، حيصير في اوكشن اكيد لبعض التبريات، وفي كمان اذا بدك عملناها بطريقه انه اللي جاي بده يشتري وما قدران يشتري كثير، عملنا بطريقه انه يكون في بوسترز عن هيدول او كادغيت من خشب عن هدول التبريات، بيقدر ياخذ منها بسعر معقول، والباقيين ابارتير دو يعني فروم من اوكي. سو كل واحد بيقدر يساهم بطريقته هو، وبالكميه كمان بالثمن اللي هو بده يشارك فيه. صحيح، ممكن حد اكثر. ونحن عم نشتغل على انه يكون في كونكشن من برا هي تدعمنا اكثر. يعني بتعرفي انه نحن بلبنان كنا بضائقه ماليه، يعني صح، مش عم يجينا ناس تقدر تدفع تساعد، يعني مش هي تدفع، فندقون نحن كلنا عم نساعد يعني. فاللي بدي اقوله انه فوالا نحن عم نحاول نعمل هالشيء. شو بعد هلا خدي نفس واختمي خلص. قولي لكن نحن ناطرينكم. اوكي، قولي نحن ناطرينكم. اوكي، بس خلص خدي نفس وقولي نحن ناطرينكم. ونحن هلا يعني انا بتمنى انه الكل يجي، ونحن كلنا ناطرينكم.
اكيد اكيد، وانا من خلال الحلقه اليوم اللي حبيت خصصها معكم يعني حتى ان شاء الله دغري نعرضها وندعي كل الناس يشاركوا، ان كانوا موجودين بلبنان روحوا يحضروا المعرض ببيت بيروت اللي هي البنايه الصفراء اللي على السوديكو اللي رجعت تم اعاده تاهيلها، ورح تستضيف المعرض 25 و 26 الشهر من الساعه 5:30 ل 10:30 المساء بحضور كبير ان شاء الله. ومثل ما قلتي رح يكون في البيع لكل اللوحات، بالاضافه لكل واحد بيقدر يساهم هو قد ما بيحب بطريقته الخاصه. انا بدعي الجميع يكونوا اكيد معكم ان شاء الله، وكل اللي قاعدين برا اللي حابين يشاركوا معكم كمان بيقدروا يساهموا معكم بكل الطرق الممكنه، وكل التوفيق ان شاء الله لكم لهالمعرض، وبرافو يعطيكم الف عافيه. وبقول لكل الاولاد اكيد والصبايا والشباب بدي اقول لهم برافو، وانتم مستقبل لبنان، نحن متكلين عليكم. شكرا كثير لكم. لحتى اكيد اهلا وسهلا فيكم كريم ولما وياسمينة وسيما وماريا، شكرا كثير لكم، ولريانا كمان حمود بنت حبيبه قلبنا كمان رفيف حجتنا العزيزه كمان سولي حمود كمان اكيد اللي حتكون موجوده معكم. انا بوجه لكم كل التحيات، وهلا لحتى تحضروا هاللقاء مع هالمجموعه من الفنانين والفنانات فيكم تعملوا سبسكرايب على اليوتيوب شانل لإلي غيدة مجذوب، وايضا انا بشوفكم بلقاء جديد.